قلبي والله بهنيك، كل الدنيا تشهد فيك، بيتك عامر وعلوش الله من عنده يعطيك. جينا الليل على عتابك، لقينا الكرم عبوابك، ربي من عنده يحميك، علوشي يا ابن الدنيا. وبعيوني انا بفديك، وبقلبي انا بخبيك، جينا الليلة نسهر معنا جبنا على. باتي يا عيني باتي، لجلك طلقت مراتي، اهلا وسهلا بتشريفكين، انتو يا اغلى اخواتي. هيدي جريس لا قولا، وعالمحبة قولوا لا، ريتو يسلم لي طولا، صارت هي بنت الديك. شوفوا وجهه مشعشع نور، يا لطيف يا لطيف يا لطيف، ليلي باخواته مسرور، يبقى اسمك انت الزير، وعلوشنا ملك الحضور. الله الله الله. يا لطيف يا لطيف يا لطيف لهالتمساية. اهلا وسهلا، ولك اهلا وسهلا. اول مرة بغني علوش، ولك الله يسلم لي هالصوت، تاريخ حياتي يا عمري يا عمري. بس قد ما شايفتك فرحان، ان شاء الله بتضل بخير. فرحان فرحان لانه احزري شو بدي اقول لك شغله، بيقولوا وقت الارض بتعطش كثير، بتعطش وهالبلد عطشت وما نزل فيها مطر، بيقوموا بيعملوا الرجال الدين الصالحين، بيروحوا بيعملوا صلاة استسقاء مشان ينزل المطر. فأنا اليوم الله سبحانه وتعالى بعت لي المطر، بعت لي إخواتي. الله يطول. أهلا وسهلا. أعقل إخوات بتشوفين بالدنيا، ليكو يا حبيبي، ليكو يا روحي، ما بدي تخجلوا، أنا بعرف إني بيخجلوا. إذا واحد فيكن بيخجل، نعم، بدي طق وقتلي سم على الضيعة. عادة انتو خجولين يعني ولا حضور علي الديك له وهرة؟ طبعا حضور الأستاذ علي لا يقدر بثمن، ونحن اليوم حضورنا ووجودنا معه شرف كبير لنا. ما عندنا شك. يعني دعوته لنا كبيرة كثير. بدي أعرف مين؟ حسين الديك، ارفع ايدك. بدك تقول حاضر. نعم نعم حاضر. حسن الديك جاهز. ابو العبد عمار ديك على الحرب فورا. بيوقف على الحرب يا حبيب قلبي. ومين ناقص عليه؟ اليوم ناقصنا هني، ان شاء الله بيضلوا بخير اخواتي. اسا في عنا محمد وعنا احمد، نحن بيجي الكبير محمد، ام محمد وابو محمد، بيجي ريم، بعده بتجي ريم، بيجي هالدرويش العبد لله، بيجي بعد منه هدى. هلا بحكي لكم بعدين كيف اجوا هالشله هودي. هلا قلنا حديث على كلن، على كلن. الله يخليكم، الله يطول عمرك والله يحميكين ويحمي الله بجاه هالوقت، يحمي كل اخوات العالم ويحمي كل اولاد العالم لحتى يحمي لي اخواتي ويحميكم يا رب العالمين. خيدي قولي تفضلوا، الله جعلها ميت السلامة، يفقعوا لكم سحبي باللو ريقكم، لازم طش ريق من الأولى. يلا.